بعام 2022 بنت مكسيكية بتبلغ من العمر 51 سنة اسمها بلانكا أريلانو. كانت حياتها هادية ومستقرة وناجحة بعملها ومستقلة. كانت كتير قريبة من عيلتها وخصوصا بنت أخوها كارلا المقربة كتير إلها. بلانكا كانت امرأة محبوبة ولطيفة بتعاملها مع الناس، لكن تعيسة الحظ على مستوى العلاقات العاطفية. بكل حياتها ما عاشت علاقة عاطفية ناجحة، فلقت حالها بين ليلة وضحاها إنها عزابية، ومر العمر فيها وكبرت بالسن بدون زوج أو أولاد يملوا حياتها، وتعيش عيشة سعيدة ومليئة بالحب مع زوج وأولاد. وعلى الرغم من تقدمها بالسن ما فقدت الأمل، واستمرت بالتعارف والمواعدات على أمل أن تلاقي فارس أحلامها. كانت بلانكا مستقرة على الصعيد المادي، وكانت مغامرة وبتعشق التجارب والسفر لوحدها. وبعد ما بتسافر وبتقضي وقت ممتع وبترجع عبيتها بتشعر بفراغ كبير. على الرغم من أنها صاحبة أملاك وأموال بتحس بنقص لزوج وولاد. هي طبيعة المرأة واحتياجاتها للأمومة، هو احتياج فطري. بعد فترة تعرفت بلانكا على شاب اسمه خوان فيلا، طالب كلية طب. تعرفت عليه من خلال تطبيق ألعاب. إخوان كان عمره 38 سنة، يعني أصغر من بلانكا بكتير، لكن فرق السن ما كان عائق لعلاقة الحب اللي جمعتهم. صارت بلانكا تحكي مع إخوان بشكل متواصل، وبدأت العلاقة تتطور بيناتهم مع أنه كانوا بيبعدوا عن بعض مسافة طويلة. واستمرت بلانكا على علاقتها مع إخوان 6 أشهر، وخبرت عيلتها عن إخوان وأنه هو الرجل المثالي وفارس أحلامها. كان إخوان عم يدرس الطب وبيشتغل كطبيب، لكن كان جزء من وقته بيقضيه بالحكي مع بلانكا. وبعد 6 أشهر أخيرا قرر إخوان أنه بلانكا تنتقل وتعيش معه، لأنه هو ما بيحسن يترك دراسته ويجي لعنده، على عكس بلانكا اللي كانت موظفة وبإمكانها تترك عملها وتعيش معه وتبدأ حياة جديدة. بلانكا فكرت كتير، ولأنه على الأغلب بتعيش لحالها وبحاجة لشخص يعيش معها ويشاركها حياتها، قررت تنتقل للبلد اللي عايش فيه إخوان واللي هو البيرو. قبل ما تغادر المكسيك خبرت عيلتها بأنها تسافر. ما تفاجئوا، وخصوصي بنت أخوها كارلا شجعتها على هالقرار، لأنه فرصة ما بتتكرر إلا مرة واحدة بالحياة. وقالت بلانكا لعيلتها أنها ما حتطول بالبيرو فترة طويلة، وأنها حتعيش مع إخوان لعدة أشهر لحتى تشوفه مناسب إلها ولا لأ، وحتكون على تواصل مع عيلتها لتخبرهم بكل شي أول بأول. وطبعا هذا الشي غلط وحرام بديننا الإسلامي، إني بنت تروح تعيش مع شخص لفترة معينة أو وقت طويل أو أشهر أو كذا بدون عقد زواج. بس طبعا هن في اختلاف بين معتقداتنا ومعتقداتهم. غادرت بلانكا المكسيك للبيرو للقاء حبيبها اللي استقبلها بكل حب. ووقت اللي استقبله اتصورت هي وياه وبعتت الصورة لكارلا، وقالت لها انها سعيدة كتير وانها ما ندمت ابدا على اتخاذ هذا القرار. كانت بلانكا تحكي مع بنت اخوها بشكل مستمر وتخبرها بكل شي بالتفصيل يوميا، لكن بعد فترة اختفت عن التواصل معه على الفيسبوك والاتصال فيها، لكن ما في جدوى. اختفت بلانكا بليلة وضحاها. هون حست كارلا بالقلق على عمتها بلانكا وحاولت تتواصل مع اخوان. رد عليها أخوان وقت سألته كارلا عن عمتها، قالها إنها غادرت البيرو من يوم، وإنها اشتاقت لعيلتها وإنها ما اتفقت معه وشافت إنه ما في مستقبل إلهم مع بعض. وسكرت موبايلها وما بترد عليه وما بيحسن يتواصل معه. حست كارلا إنه في شي، لأنه عمتها قالت لها إنها سعيدة بهالعلاقة وإنها أخيرا وجدت حب حياتها. وبعد عدة أيام قلقت كارلا أكتر على عمتها، وب 12 نوفمبر 2022 غردت كارلا على حسابها بتويتر وطلبت الدعم للناس لنشر هذا المنشور لحتى تلاقي أكتر حدا غالي عليها واللي هو عمتها، وإنها فاقدتها وما بتحسن تتواصل معه وخايفة عليها لتكون حياتها متعرضة للخطر. وبالبيرو بصباح يوم الأحد كان في صياد سمك عم يتجول حول البحر. لفت انتباهه جثة لكائن غريب، وأدقق عليها تبين له أن بقايا جثة إنسان، الجزء العلوي مفقود من الجثة وأعضاء من الداخل كمان مفقودة، وما بقيان من الجثة غير الإيد اللي كانت لابسة خاتم نسائي. عرفوا الصيادين أنه الجثة بتعود لمرأة، وفورا بلغوا رجال الأمن. وبعد نشر كارلا للمنشور لتبحث عن عمتها تواصلت مع السلطات ودعوها للبيرو، لأنهم شاكين إنه الجثة جثة عمتها،
سافرت كارلا للبيرو وتعرفت على جثة عمتها من خلال الخاتم، وحكت لهم بكل شي صار معها بالتفصيل. تواصلوا رجال الأمن مع أخوان وتم التحقيق معه، لكنه قالن إنهم أنهوا العلاقة بيناتهم، وقررت بلانكا أنها ترجع على بلادها، ومن بعدها ما عرف عنها شي. أثناء التحقيق كان أخوان مبين إنه متأثر، وكان يظهر بكلامه عنها إنه كان يحبها ويريد يكمل العلاقة معه. وقت بحثوا المحققين بسجل أخوان كانت الصدمة، اكتشفوا إنه أخوان ما كان عنده سوابق، وكان طالب طب وما في سبب لحتى يشكوا فيه. وبعد عدة أيام من الحادثة نشر أخوان على حسابه بالتيك توك فيديو وهو عم يشرح أعضاء بشرية، فقام أحد المتابعين بتبليغ الشرطة، لكن الشرطة ما اهتموا بالأمر لأنه أخوان طالب طب وهذا جزء من دراسته. لكن بعدها راحوا الشرطة لبيت أخوان لحتى يفتشوا فيه، لقوا آثار دماء ما تم تنظيفها، وقت أخدوا عينة من الدم لحتى يعاينوها مع دم بلانكا اكتشفوا انها مطابقة إلها بنسبة 100%. وعند الضغط على أخوان بالتحقيق اعترف انه متعاون مع عصابة لتجارة الأعضاء البشرية، وكانت بلانكا لسوء حظها هي ضحيته، وما كانت هالمسكينة هي الضحية الأولى، لكنها كانت الضحية اللي ساعدت على فضح أخوان. وما زالت التحقيقات جارية حتى الآن، وما زال أخوان بالسجن لحد هالساعة. بلانكا كانت ضحية لقاتل مختل، ودفعت عمرها تمن قصة حب كاذبة عبر الإنترنت. وهون حابب أسألكم سؤال أحبابي، هل تؤمن بالحب والارتباط عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي؟ طبعا أنا من ناحيتي لا أؤمن. طبعا في نادرا ما بتحصل قصص حب عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي بتكون هاي القصص ناجحة، لكن إذا ما أن 100%، 95 أو 97% منها بتبوء بالفشل ونهايتها مصائب. وخلينا نبتعد عن كل هالأمور الفاضية، والشي الوحيد اللي لازم نؤمن فيه إنه الزواج بيجي من خلال الخطبة. وما في مشكلة إذا الشخص أعجب بشخص تاني وحبه، لكن يتقدم له للزواج مباشرة، يكون هذا الشيء شخصي مو عبر علاقة على الانترنت وشغلة تدوم لأشهر وسنين وبالأخير تطلع فيك. وهيك انتهت القصة، وأي حدا عنده قصة حابب نشاركها بالقناة يكتب لنا إياها، واعطونا رأيكم بالتعليقات عن هالقصة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.